السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم طلاب البحيري، أهلا بكم طلاب الصف الثالث الإعدادي. حان موعدنا الآن مع خرائط منهج الصف الثالث الإعدادي للترم الثاني أو الدراسي الثاني، أطلس خرائط البحيري. تعالوا كده نشوف الخريطة وبتجيلنا إزاي وإزاي نحلها، وطبعا نبقى ضامنين درجتين كاملين في الخرائط بإذن الله. طبعا هنا لو بصينا على الخريطة هنلاقي إن هي الخرائط نفسها بتكون خرائط صماء. يعني إيه خريطة صماء؟ يعني خريطة ما عليهاش أي بيانات. تمام، فنبص طبعا في هذه الخريطة اللي موجودة عندي ويلا بينا نحلها. طيب بيقول لي هنا أمامك خريطة صماء لقارات العالم، وضح مدلول الأرقام عليه. عندي هنا نوع الزراعة المنتشرة، نوع الزراعة المنتشرة، وهنا عندي في أقصى شمال قارة أمريكا الشمالية، فهلاقي هنا نوع الزراعة المنتشرة في هذه المنطقة هي زراعة بسيطة بدائية اللي هي موجودة في التاندر. طيب رقم اتنين موجود في أوروبا، نوع الزراعة المنتشرة هنا هي زراعة تجارية وعلمية، زراعة تجارية وعلمية. عندي هنا في قارة أستراليا نوع الزراعة المنتشرة هلاقيها طبعا زراعة كثيفة. تمام، بالنسبة لاستراليا. رقم أربعة هنا نوع الزراعة أيضا نوع زراعة بسيطة بدائية لأنها طبعا عند خط الإيه؟ خط الاستواء. رقم خمسة وهي الموجودة في جنوب قارة أفريقيا، عندي جزئيتين في جنوب قارة أفريقيا. طبعا هنا بيقول لي أقصى الجنوب تحت خالص اللي في جنوب أفريقيا، فعندي حاجتين: في زراعة كثيفة، تمام، وفي زراعة تجارية وعلمية. في أقصى الجنوب في المنطقة اللي هو مشاور عليها كده ديت زراعة ايه؟ زراعة تجارية وعلمية. لو فوق شوية هنا هقول له ديت زراعة كثيفة. تمام. طيب الخريطة الثانية طبعا بيقول لي برضو هنا حبوب غذائيه. طبعا في بقى هخلي بالي جدا من الكلام اللي موجود، لانه ممكن يجي لي طبعا في بعض الموجهين وبعض المدرسين اللي بيحطوا اسئله على الخرائط زي ما احنا هنيجي نشوفها، يقول لك مدلول مثلا حبوب غذائيه او العلف بيمثلوا رقم كام زي ما هنشوف، ولكن هنخلي بالنا من الكلام بالظبط ايه. تمام، فهنا بيقول لي حبوب غذائية تستخدم كعلف للحيوان، طبعا موجود هنا في المنطقة رقم واحد، وديت عارفين اللي هي الولايات المتحدة الأمريكية، فهقول له طبعا الذرة. رقم اتنين عندي هنا دي البرازيل. طب ايه المحصول الأول لإنتاج السكر؟ هقول له هنا قصب الايه؟ قصب السكر. محصول في رقم ثلاثة بيقول لي محصول مداري يستخدم في صناعة الأعلاف. إيه ده؟ ده رقم ثلاثة فيها مين؟ ده هو بيشاور لي على مصر. طيب مصر فيها إيه؟ إيه المحصول المداري اللي موجود هنا؟ ده القطن. طب هو القطن بيستخدم كعلف للماشية؟ ده القطن في القطن نفسه بيستخدم في صناعة الأنسجة، وبذرة القطن بيستخدم في صناعة الزيوت، وبقايا بذرة القطن بيستخدم كمحصول الايه في صناعة الأعلاف. يبقى هنا محصول مداري يستخدم في صناعة الأعلاف هقول له القطن. خلي بالي هنا رقم ثلاثة. تمام. طيب رقم أربعة حبوب غذائية لمعظم شعوب العالم. طبعا هنلاقي هنا اللي هو الايه القمح. تمام، طبعا في استراليا موجود هنا القمح، هو من اهم الحبوب اللي موجوده عندي، حبوب غذائيه في معظم قارات الايه العالم. تمام. طيب هلاقي هنا عندي خريطه اولى دول العالم انتاجا للشاي، الاقي الصين. هنا رابع قارات العالم انتاجا للقمح. ماشي، هنا رقم اتنين قاره افريقيا. اكبر دول افريقيا في انتاج البنجر هلاقي هنا مصر، وطبعا دوت لملاءبه الظروف المناخيه لزراعتي. عندي هنا رقم أربعة أولى الدول إنتاجا لقصب السكر، طبعا هلاقي البرازيل. عندي الخريطة اللي موجودة هنا قدامي، أولى الدول المنتجة للقمح هلاقي طبعا الصين. رقم اتنين دولة تنتشر بها الزراعة العلمية والتجارية، عندي هنا طبعا الولايات المتحدة الأمريكية. رقم ثلاثة تاني دول العالم إنتاجا للسكر الهند.
عندي رقم 4 نوع الزراعة السائدة في هذه المنطقة، وعندي طبعا زي ما قلنا هي زراعة بدائية وبسيطة. دي خريطة اللي أنا بتكلم عليها. خلي بالي بقى مثلا، طبعا ممكن يبقى حد معقد بقى شوية يروح حاطط لي لعبكة كده في السؤال. فأقول له هنا، فبيقول لي مثلا قارة تخلو من زراعة قصب السكر تحمل رقم، طبعا أنا أوتوماتيك عندي رقم واحد أقول له أمريكا الشمالية. إيه ده أمريكا الشمالية؟ لا طبعا غلط. فهنا لما يقول لي قارة تخلو من زراعة قصب السكر أنا عارف إن هي أوروبا. فلما يقول لي تحمل رقم كام هقول له رقم إيه؟ رقم 3. ماشي. فعشان ما تلخبطش يبقى هنا قارة تخلو من زراعة قصب السكر تحمل رقم 3، هكتب له جنبيها كمان أوروبا. أولى الدول في إنتاج المطاط تحمل رقم، أنا عندي أولى الدول في إنتاج المطاط، إيه ده؟ دي تايلاند. أيوه، يبقى هنا تحمل رقم إيه؟ تحمل رقم 5. أولى القارات في إنتاج الذرة، طبعا هنا عندي اللي هي تحمل رقم إيه؟ 1، اللي هي الولايات، طبعا أمريكا الشمالية، ومنها طبعا الولايات المتحدة الأمريكية. أولى القارات في إنتاج القمح تحمل رقم إيه؟ رقم 2، وهي قارة آسيا. دولة تنتج أجود أنواع القطن في العالم، طبعا هنا من أجود أنواع القطن هنا تحمل رقم إيه؟ 4. هنا زي ما قلنا إن هي الدولة التي تنتج أنواع القطن في العالم هنا تحمل رقم 4، وهي البرازيل. ولا إن أمريكا الجنوبية هي من ثالث قارات العالم إنتاجا للقطن. إنما أجود أنواع القطن في العالم طبعا موجودة في مصر والإيه والسودان، اللي هو من القطن طويل التيل. طيب يبقى هنا الرقم 4 هنا الإيه؟ البرازيل. طبعا في أمريكا الإيه؟ أمريكا الجنوبية. أوكي. يلا الخريطة اللي بعد كده بيقول لي أمامك خريطة صماء لقارات العالم، وضح مدلول الأرقام عليها. هنا عندي رقم 1 الزراعة السائدة. إيه الزراعة السائدة هنا؟ دي تندرة، يبقى زراعة بسيطة وبدائية. أولى الدول إنتاجا للشاي هلاقي الصين. عندي أولى الدول أولى القارات إنتاجا للبنجر، طبعا أوروبا. وهنا لو قال لي أولى الدول هقول له فرنسا. أولى قارات العالم أولى القارات إنتاجا للقمح، هنا قارة آسيا تحمل رقم إيه؟ 4. دولة منتجة للقطن هنا طبعا الإيه؟ السودان. ماشي، مصر والسودان من الدول المنتجة للقطن. طيب برضه نكمل. عندي هنا نوع الزراعة السائدة، أقول له إيه؟ طبعا التندر. طيب عندي تحت هنا موجود أيضا نوع الإيه؟ نوع الزراعة السائدة، هقول له هنا ديت زراعة، عندي زراعة إيه؟ زراعة متقدمة. ماشي. طبعا من أنواع الزراعة المتقدمة عندي الزراعة الإيه؟ الزراعة الكثيفة. ماشي، يبقى هنا رقم 2 زراعة كثيفة. دولة تمتلك تلت إنتاج العالمي بالنسبة للأسماك، هنا هلاقي الصين. أولى الدول إنتاجا للدواجن الولايات المتحدة الأمريكية. أولى القارات إنتاجا للأبقار قارة آسيا، طبعا لأن فيها دولة الإيه؟ دولة الهند. آه عندي رقم 1 تاني القارات في تربية الأبقار، هلاقي هنا رقم 1 اللي هي قارة أمريكا الجنوبية. أولى دول العالم إنتاجا للألبان طبعا الهند، لأنها تنتج حوالي 220 مليون رأس من الأبقار. عندي أولى دول العالم رقم 3 بقى، أولى دول العالم إنتاجا للصوف هلاقيها أستراليا، لأن هي طبعا الأغنام من النوع الإيه؟ المارينو كثيفة الأصوات. أهم الدول المنتجة للأسماك هلاقي عندي هنا ماليزيا أو تايلاند. تمام. من أهم الدول المنتجة للأسماك اللي بتصدروا للخارج. ثاني دول العالم منتجة للصوف الصين، منطقة استوائية ينتشر بها الراعي البدائي، طبعا عندي هنا الهند. تمام. رقم 3 أولى دول العالم إنتاجا للدواجن الولايات المتحدة. قارة يسودها الرعي التجاري، طبعا قارة استراليا. ماشي. طبعا بما إن هو إحنا عندنا بيجي لي قارات ويجي لي يجي لي دول، فالدنيا ديت بسيطة بالنسبة لي. إحنا هندخل دلوقتي على الدول اللي موجودة عندنا إن شاء الله، وناخدها واحدة واحدة. طبعا هنا عندي رقم 1 بيقول لي هنا يشير رقم 1 إلى منطقة لإنتاج الفحم، طبعا عندي هنا دولة الإيه؟ دولة المغرب. ماشي. يشير رقم سوري أنا آسف. لا طبعا ده غلط.
تمام. شفتوا ادينا واحنا بنتكلم اتلخبطنا واحنا بنقول، مع اني انا الايه اللي حاطط دوت، بس زي ما قلت لكم. هنا بيقول لي منطقه يشير رقم ايه لمنطقه لانتاج الفحم. عندي طبعا منطقه رقم 2 هي اهم مناطق انتاج الفحم وهي الصين. عندي هنا يشير رقم ايه لمنطقه لانتاج البترول، فعندي رقم 5 طبعا الايه الخليج العربي. هنا انتاج البوكسايت اللي عندي رقم 4 اللي هي استراليا، منطقه من اهم المناطق انتاجا للبوكسايت. عندي منطقة لإنتاج الحديد رقم 1 اللي هي دولة موريتانيا. عندي رقم إيه لمنطقة لإنتاج النحاس رقم 3 وهي دولة تشيلي. تمام. طيب، أولى الدول إنتاج للبترول طبعا السعودية، هي أولى دول العالم إنتاجا للبترول. ثاني دول العالم إنتاجا للنحاس الصين. أهم الدول المنتجة للفحم هلاقي الهند. ماشي. ثالث دول العالم تقريبا. اولى قارات العالم انتاجا للغاز الطبيعي طبعا قاره اوروبا. اولى الدول انتاجا للغاز الطبيعي هلاقي الولايات المتحده الامريكيه. عندي بعد كده اهم الدول المنتجه للالومنيوم. ماشي. عندي طبعا هي هنا رقم 2. طيب، يبقى انا دلوقتي عندي اهم الدول المنتجه هنا الالومنيوم. رقم 1 هنا طبعا دوله كندا، وهي منتجه للالومنيوم مش منتجه للبوكسايت. تمام. عندي رقم 2 دوله منتجه للحديد هنا طبعا استراليا، وهي ثاني دول العالم انتاجا للحديد. اهم الدول المنتجه للبترول طبعا هنا روسيا، دي بعد ايضا السعوديه. اهم الدول المنتجه لطاقه الرياح عند الولايات المتحده الامريكيه. اهم الدول العربيه انتاجا للطاقه الشمسيه عندي طبعا هنا دوله مصر. الاقاليم الصناعيه اللي موجوده عندي هنا رقم 1 اقليم صناعي اقليم غرب اوروبا. رقم 2 شمال شرق الولايات المتحدة الأمريكية. شمال شرق رقم 2 شمال شرق الولايات المتحدة الأمريكية، مش شمال شرق أمريكا، لا اللي هي شمال شرق الولايات المتحدة الأمريكية. عندي رقم 3 إقليم روسيا وأوكرانيا. إقليم روسيا وأوكرانيا. رقم 4 إقليم شرق آسيا. إقليم شرق آسيا. ماشي. هنا اللي هو الصين. عندي هنا رقم 5 وهي البرازيل، مركز صناعي حديث البرازيل. هنا أيضا خريطة موجودة عندي. هنا مركز صناعي حديث هنا ديت الأرجنتين، لو فوق شوية هتبقى البرازيل، لما تحت هنا كده الأرجنتين. مركز صناعي موجود في إقليم شرق الصين هنا ديت جزر اليابان، فهي جزيرة هونشو. رقم 3 مركز صناعة حديث هلاقي هنا مصر. رقم 4 مركز صناعة حديث في جنوب أفريقيا. رقم 5 أكبر الأقاليم الصناعية اللي موجودة في العالم هو إقليم شمال شرق الولايات المتحدة الأمريكية. رقم 1 إقليم صناعي عندي هنا إقليم غرب أوروبا. رقم 2 مركز صناعي حديث عندي هنا تشيلي. ماشي. احنا عندنا هنا البرازيل وعندنا الارجنتين وعندنا هنا تشيلي. ده رقم 2. رقم 3 من اهم المراكز الصناعيه الحديثه اللي موجوده في قاره اسيا ماليزيا. ماشي. ماليزيا. عندي رقم 4 مركز صناعي حديث موجود في امريكا الشماليه هنا المكسيك. المكسيك. رقم 5 مركز صناعي حديث السعوديه، او هنا طبعا السعوديه اللي بتعتمد على صناعه استخراج البترول. طيب، عندي هنا خريطة للعالم. ماشي. هنشوف كده الخريطة بتقول لنا ايه. عندي اولى الدول العربية انتاجا للحديد رقم 1 هنا موريتانيا. موريتانيا. رقم 2 اولى الدول العالم انتاجا للنحاس شيلي. شيلي. عندي رقم 3 اولى دول العالم انتاجا للفحم هي الصين. الصين. رقم 4 أولى دول العالم إنتاجا للبترول هلاقيها طبعا المملكة العربية السعودية. رقم 5 أولى قارات العالم الطاقة النووية هلاقي في أوروبا، قارة أوروبا. رقم 6 جزيرة يابانية صناعية هامة جزيرة هونشو. جزيرة هونشو. عندي هنا منطقة صناعية رقم 7 منطقة صناعية هامة هي شمال شرق الولايات المتحدة
الأمريكية. رقم 8 أولى دول العالم إنتاجا لقصب السكر هلاقيه في البرازيل. هنا رقم 9 بيشاور على مصر، فهي أولى الدول العربية في إنتاجا بالطاقة من الرياح، هلاقي مصر. رقم 10 تعتبر من المناطق الصناعية الحديثة في العالم جنوب أفريقيا. رقم 11 هنا عندي دولة تشتهر بأصواف المارينو، استراليا. أصواف المارينو استراليا. عند رقم 12 هنا في الولايات المتحدة الأمريكية، وهي أولى دول العالم إنتاجا للذرة. طيب تعالوا بقى دلوقتي ندخل على الدول، وأول دولة معانا هي الهند. طيب هنشوف الخريطة ونشوف مدلولاتها، بحيث لما نيجي نحلها يبقى عارفين ايه الدنيا بتاعتها وفيها ايه. عندي الأول كده الهند، بيحدها من الشمال الصين، بوتان، نيبال. من الشمال الشرقي ميانمار. من الشمال الغربي باكستان. جواها دولة حبيسة اسمها بنجلاديش، حواليها مش دولة حبيسة، حوالي يعني تحيط بيها الهند من جميع الجهات، دولة بنجلاديش. تمام. طيب في شرقها وجنوبها الشرقي خليج البنغال، في غربها وجنوبها الغربي البحر العربي، في جنوبها المحيط الهندي. طيب في هنا جزيرة سيلان، وهنا مضيق بلك. تمام. طيب بالنسبة للتضاريس بتاعتها، في عندي جبال الهيمالايا موجودة في الشمال، جبال الهيمالايا في الشمال. عندي جبال الغات الشرقية في الشرق، جبال الغات الغربية في الغرب. تمام. ده بالنسبة، وطبعا عندي هضبة الدكن في الوسط. ده بالنسبة للتضاريس. طيب بالنسبة للسهول، عندي سهول نهر الجانج موجود في الشمال، ماشي، ويصب في خليج البنغال. عندي نهر كوفري موجود اهو، نهر صغير كده في الجنوب، نهر كوفري. ماشي. ده كده سهول ايه؟ سهول فيضية. طب سهول ساحلية، عندي سهول كورماندل، ودوت ما بين الغات الشرقية وخليج البنغال، وسهول ميلبار ما بين الغات الغربية والبحر العربي. تمام. دي كده تقريبا اهم الايه الموقع الجغرافي والتضاريس. طبعا موقع فلكي من 8 لحد 35 شمالا، ومن 68 لحد 97 شرقا. أهم المدن اللي موجودة عندي مدينة نيو دلهي، مدينة العاصمة السياسية، وطبعا فيها الجامعات والمراكز الصناعية والمعالم التاريخية اللي موجودة في العالم. عندي مدينة حيدر أباد، ودي موجودة في هضبة الدكن، وأهم مراكز صناعية يدوية، وفيها العديد من المراكز الإسلامية. عندي هنا مدينة مومباي أو بومباي، الاثنين بيتكتبوا عادي والاثنين بيتنطقوا واحد، وهي العاصمة التجارية وأهم مدن على الساحل الغربي، ومن اكبر المواني اللي موجوده في الهند، ومن اكبر المدن الصناعيه. تمام. انا دلوقتي عندي الهند، وهي زي ما عرفناها هنا التضاريس بتاعتها واهم المدن. تعالوا كده نشوف ونحل مع بعض الخريطه الاولانيه للهند. عندي هنا دوله، طبعا هنا دي دوله ايه؟ نيبال. ماشي. عندي رقم 2 البحر العربي. رقم 3 جزيرة سيلان. ماشي. رقم اللي نوفي فيها طبعا سعد زغلول وأحمد عرابي. رقم 4 هضبة الدكن. رقم 5 نيودلهي العاصمة. رقم 6 خليج البنغال. رقم 7 جبال الهيمالايا. رقم 8 مرتفعات الغات الشرقية. رقم 9 دولة بنجلاديش. ماشي. رقم 10 دولة باكستان. رقم 11 دولة الصين. عندي بعد كده، طيب عندي هنا بقى الجزء الثاني او الخريطة الثانية بالنسبة للهند. ماشي. اللي هي الايه؟ مظاهر السطح. عندي هنا نهر اللي هو نهر الجانج. ماشي. رقم 2 جبال الهيمالايا. رقم 2 عندي جبال الهيمالايا. ماشي. رقم 3 عندي نهر هو نهر كوفري. رقم 4 مدينة نيو دلهي. رقم 4 مدينة نيو دلهي. رقم 5
وهنا فين رقم 5 يجينا؟ عندي هنا ديت سهول، اللي هي سهول الهندوراس. ماشي، سهول الهندوراس. عندي رقم 6، وده هنا ساحل، اللي هي سهول ساحلية، اللي هي سهول ميلبار. ميلبار. عندي رقم 7 هنا مضيق بلك. و8 جزيرة سيلان. 9 هضبة الدكن. 9 هضبة الدكن. 10 هنا ده دائرة عرض طبعا مدار السرطان. رقم 11 عندي البحر العربي. ورقم 12 دولة باكستان. باكستان. تمام. طيب ديت بالنسبة للهند. يلا بينا على دولة البرازيل. ماشي، ونشوف كده البرازيل معانا. هنشوف دولة البرازيل. عندي هنا جيانا وسورينام وجويانا وفنزويلا كولومبيا إكوادور بيرو بوليفيا باراجواي وأوروجواي والأرجنتين. يعني البرازيل حدودها كلها دول، 11 دولة تقريبا يعني. دي يعني 10 دول بتحد الايه، بتحد البرازيل. تمام. طبعا شمالها وشرقها المحيط الاطلنطي. تمام، زي ما احنا شايفين كده. طيب ايه المدن اللي موجوده فيها؟ عندي هنا مدينه برازيليا، وهي العاصمه. عندي ساو باولو، أهم الموانئ البرازيل، وتقع على المحيط الأطلنطي، وتشتهر طبعا بمبانيها الضخمة وشواطئها الرملية الواسعة. عندي ريو دي جانيرو، وهي من أهم مدن العالم، وهي العاصمة القديمة. طيب نشوف كده الخريطة بتاعتنا لدولة البرازيل. طيب نشوف كده مع بعض خريطة صماء لدولة البرازيل. عندي هنا طبعا رقم 1 هنا لما يقول لي مدينة، وهي طبعا العاصمة هي مدينة برازيليا. عندي هنا رقم 2، وده بيقول لي مدار، فده مدار الجدي، لأن البرازيل في نصف الكرة الجنوبي. عندي رقم 3 نهر، وهو من أهم أنهار العالم، هو نهر الأمازون. ماشي، نهر الأمازون. رقم 4 عندي المحيط الأطلنطي. رقم 4 المحيط الأطلنطي. رقم 5 عندي هنا دي دائرة الاستواء، دائرة عرض الإيه الاستواء. رقم 6 المحيط الهادي. رقم 6 المحيط الهادي. رقم 7 عندي دولة بوليفيا. دولة بوليفيا. رقم 8 مدينة، وهنا زي ما قلنا اللي هي من المدن العاصمة القديمة، وهي ريو دي جانيرو، طبعا من أهم مدن العالم. عندي رقم 9 هضبة البرازيل. رقم 9 هضبة البرازيل. ورقم 10 هضبة جيان. هضبة جيان. تمام. طيب دي كده الخريطة الأولانية بالنسبة للبرازيل. طبعا احنا يا جماعة بنقول كل الدول اللي موجودة عندنا، لأن المراجعة موجودة لكل الناس. فطبعا انت بالنسبة لك الدولة اللي هتبقى موجودة عندك هي اللي انت هتتابعها. تمام، احنا هنقول كل الدول، الخمس دول اللي موجودة عندنا. طيب عندي الخريطة الثانية لدولة البرازيل. هقول له هنا المحيط الأطلنطي. المحيط الأطلنطي. عندي هنا العاصمة برازيليا. ماشي، نبات طبيعي هنا في المنطقة ديت كده، ده شمال يعني الاستواء، يعني هنا غابات استوائية زي ما احنا عارفين في نهر الأمازون. رقم 4 دائرة عرض الاستواء. رقم 5 وهي مدينة ساو باولو، هو أهم المواني. تمام، موجود في البرازيل ساو باولو. رقم 5. رقم 6 عندي هنا طبعا دولة الأورجواي. الأورجواي. رقم 7 عندي دولة كولومبيا. تمام. هنا 1 المحيط الأطلنطي. 2 برازيليا. 3 هنا غابات استوائية. رقم 4 دائرة عرض الاستواء. رقم 5 ساو باولو. رقم
6 قلنا الأوروجواي، ورقم 7 كولومبيا. تمام. دي بالنسبة لدولة البرازيل. نشوف مع بعض خريطة نيجيريا. طيب، خريطة نيجيريا، الخريطة الأولانية هنا بتكلم فيها عن نيجيريا. عندي هنا النيجر موجودة في الشمال، خليج غينيا موجود في الجنوب، عندي الكاميرون وتشاد موجودين في الشرق، ودولة بنين موجودة في الغرب. عندي هنا هضبة جوز، نهر النيجر ودلتا نهر النيجر. تمام. ده بالنسبة ل هنا طبعا مرتفعات أومس. ماشي. لو بصينا على أهم المدن اللي موجودة في نيجيريا، عندي إيبادان، وديت العاصمة القديمة. عندي هنا أبوجا العاصمة الحالية، وهي مدينة داخلية حديثة. عندي لاجوس. لاجوس هي العاصمة القديمة، إنما إبادان العاصمة الثانية، مش عاصمة قديمة ولا حاجة. هنا تأتي طبعا في المركز الثاني في الأهمية بعد لاجوس، إنما لاجوس هي اللي كانت العاصمة القديمة. يبقى هنا أبوجا هي العاصمة الحالية، لاجوس العاصمة القديمة وأكثر المدن تكدس بالسكان، وهي عاصمة اقتصادية لأن طبعا على خليج غينيا. هنا إبادان المركز الثاني بعد لاجوس، ومركز تجاري وتعليم ومواصلات. يلا نشوف كده خريطة لنيجيريا. عندي رقم 1 خليج، بقول له خليج غينيا. عندي هضبة جوز. عندي نهر، طبعا نهر النيجر. رقم 4 دولة بنين. عندي العاصمة، دي مدينة داخلية يعني جديدة، يعني العاصمة بتاعتي اللي هي إيه؟ اللي هي أبوجا. تمام؟ طيب، عندي ده رقم 5. عندي رقم 6 هنا الكاميرون. الكاميرون. رقم 7 دولة النيجر. رقم 8 العاصمة القديم اللي هي إيه؟ اللي هي لاجوس. وعندي رقم 9 أهم مراكز طبعا اللي هي مركز إيبادان أو مدينة إيبادان. ثم خريطة أخرى لنيجيريا، هلاقي هنا رقم 1 طبعا العاصمة الاقتصادية وهي مدينة لاجوس. عندي هنا موجود رقم 2 زي ما قلنا عليها المرتفعات اللي موجودة عندنا، اللي هي مرتفعات أوموس. تمام. عندي رقم 3 دلتا النيجر، دلتا نهر النيجر. رقم 4 هنا تشاد، دولة تشاد. عندي رقم 5 وهي مدينة إيبادان. إيبادان. ماشي. مش العاصمة القديمة. رقم 5 ديت مدينة إيبادان، هي رقم 2 بعد لاجوس. رقم 6 وده زي ما قلنا عليه اللي هو نهر النيجر. نهر النيجر. عندي رقم 7 العاصمة الحالية وهي أبوجا. أبوجا. عندي رقم 8 هي مدينة كانو. طبعا هي مدينة موجودة على الخريطة، ولكن يعني ايه مش مكررة علينا يعني. تمام. دي بالنسبة لنيجيريا. طيب، هندخل دلوقتي على دولة ألمانيا، ونشوف ألمانيا مع بعض دنيتها فيها ايه. عندي ألمانيا. طبعا ألاقي هنا السهل الألماني. عندي هنا نهر الراين. تمام. عندي جبال الألب، نهر الدانوب، نهر ألب. ماشي. دولة بولندا، وهنا تشيك، وهنا النمسا. ألاقي سويسرا موجودة في الجنوب. عندي جبال الفوج. عندي دولة لوكسمبورغ، دولة صغيرة ودايما لو جالي ألمانيا بتجيلي. دولة فرنسا. دولة بلجيكا. هولندا. عندي الدنمارك موجودة في الشمال. عند البحر البلطي. عند بحر الشمال. كل ده حاجات موجودة في ألمانيا. تمام. فنقول لها كده، نجيبها كده من فوق. هنا طبعا السويد، الدنمارك، البحر البلطي، بحر الشمال. عندي بولندا وتشيك والنمسا وسويسرا وفرنسا، لوكسمبورغ، بلجيكا، وهولندا.
أنهار نهر الراين، نهر فيرزر، نهر الدانوب، نهر السهل الألماني. ماشي. عندي هنا جبال الألب، ده بالنسبة لتضاريس. طب لو بصينا على المدن والموجود عندي هنا برلين وهي العاصمة السياسية. عندي هامبورغ وده أهم المواني، طبعا قريب من بحر الشمال. عندي هنا ميونخ وهي عاصمة إقليم بافاريا، موجود في الجنوب. تمام. طيب ده بالنسبة لألمانيا. يلا كده نشوف الخريطة بتاعتنا وبتقول لنا إيه. نورها كمان شوية علشان تبقى موجودة معانا كلها. طيب كده أعتقد الخريطة موجودة كلها عشان نبقى شايفين. طبعا ألمانيا زي ما احنا عارفين كده تفاصيلها كتير، فالناس اللي واخدة ألمانيا ربنا يعين. طيب عندي هنا رقم واحد، عندي هنا بحر الشمال. رقم اتنين البحر البلطي. رقم ثلاثة ألاقي هنا مدينة برلين، مدينة برلين. رقم أربعة مدينة هامبورغ، مدينة هامبورغ. تمام. رقم خمسة مدينة موجودة في الجنوب وهي مدينة ميونخ وهي عاصمة إقليم بافاريا. عندي رقم ستة وهو نهر الراين، نهر الراين. رقم سبعة نهر الدانوب، نهر الدانوب. رقم ثمانية دولة، هنا طبعا دولة الإيه النمسا، دولة النمسا. رقم تسعة دولة بولندا، رقم تسعة دولة بولندا. رقم عشرة عندي هنا هولندا، هولندا. يبقى هنا بولندا وهنا هولندا. تمام. رقم بعد كده رقم 11 عندي جبال، الاقي هنا جبال الألب، جبال الألب. رقم 12 الاقي دولة فرنسا، دولة فرنسا. رقم 13 التشيك، دولة الايه التشيك. يبقى هنا مع بعض تاني، يبقى بحر الشمال البحر البلطي. عندي هنا برلين. رقم أربعة عندي هامبورغ. رقم خمسة ميونخ. رقم ستة نهر الراين. رقم سبعة عندي نهر الدانوب. رقم ثمانية دولة النمسا. تسعة بولندا. عشرة هولندا. جبال الألب. 12 دولة فرنسا و13 دولة التشيك. آخر دولة موجودة عندنا وهي الولايات المتحدة الأمريكية. تمام. عندي هنا خريطة للولايات المتحدة الأمريكية. طبعا لو بصيت على تفاصيلها برضه الاقي فيها تفاصيل كتيرة. ماشي. عندي الولايات المتحدة الأمريكية، جبال موجودة هنا هي جبال روكي. عندي هضبة كولورادو. عندي جبال الأبلاش. عندي السهول الوسطى، نهر المسيسيبي بيحيطها من الشمال كندا، من الجنوب المكسيك وخليج المكسيك. عندي هنا المحيط الأطلنطي من الشرق والمحيط الهادي من الغرب. في هنا فوق طبعا مضيق بيرنج وألاسكا. ماشي، ولاية ألاسكا وخليج ألاسكا. عندي ده طبعا ايه زي ما قلنا نهر الايه المسيسيبي. طيب نيجي لاهم المدن اللي موجوده عندي. الاقي هنا مدينه نيويورك وهو ميناء مهم بيطل على المحيط الاطلنطي. عندي واشنطن هي العاصمه السياسيه. عندي شيكاغو اكبر مدن السهول الوسطى. عندي سان فرانسيسكو اكبر المواني الامريكيه على المحيط الهادي. تمام. يلا بينا نشوف خريطة للولايات المتحدة الأمريكية ونشوف الدنيا بتاعتها فيها إيه. طيب بنقول هنا عندي رقم واحد نهر، هنا نهر المسيسيبي، نهر المسيسيبي. رقم اثنين جبال الأبلاش، رقم اثنين جبال الأبلاش. عندي رقم ثلاثة هي سلاسل جبلية في الغرب، هي جبال روكي، جبال روكي.
عندي العاصمة السياسية طبعا مدينة واشنطن. تمام. 5 دولة كندا. كندا. 6 المحيط الأطلنطي. عندي هنا 7 منطقة صناعية كبرى، طبعا هي ديت البحيرات العظمى، وهلاقي اللي هي مدينة شيكاغو. رقم 8 خليج المكسيك. رقم 9 المحيط الهادي. ورقم 10 دولة المكسيك. ورقم 11 مدينة سان فرانسيسكو. آه، بكده احنا خلصنا الخرائط اللي موجودة عندنا. طبعا بشكركم جدا وبتمنى ليكم التوفيق. بنتمنى طبعا ان يجي لنا بقى كلنا خريطة للعالم هتبقى احسن وافضل، ولكن موجود عندنا جميع الخرائط زي ما احنا شايفناها قدامنا وحليناها مع بعض. الخريطة سؤال مهم جدا وسهل جدا ان احنا نحصل فيه على اعلى الدرجات باذن الله. شكرا لكم، تحياتي ودايما بالتوفيق والنجاح. تحياتي ليكم مستر احمد حمدي البحيري. شكرا لكم على متابعتكم. نشير طبعا، نعمل لايك وسبسكرايب للقناه ونشير علشان الكل يستفيد. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.